السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في مقطع جديد. طبعا اليوم راح نعلمكم شلون تستعملون لعبة Free Fire، ف like واشتراك بالقناة، ويلا نبدأ. أول شي راح نبدأ نعلمكم اللي هو كيف تتكلم مع أصدقائك بلعبة Free Fire. okay، الموضوع سهل. أول طريقة اللي هي تسوي نمط فريق، يعني مثلا تسوي وياك صديقك، okay، وتجي تضغط فريق، okay، وتتكلم معاه اللي يعجبك، okay. والطريقة الثانية نفس طريقة ال Messenger، okay، تجي هنا، طبعا ما يعرفون، على الضغط على ضغط هنا على هذه، وبعدين على أصدقاء، تجون هنا تختار الصديق اللي تريده وتحكي وياه، مثلا هذا، تكتب له اللي يعجبك، okay. هسه بعد ما علمناكم شلون تتكلمون مع اصدقائكم، خلينا نعلمكم شلون الجوائز المخفية بلعبة Free Fire. okay، اول شي تجي على جوائز اللقب، okay، تجي هنا على اللقب، وبعدين تجي على لقب انت ما ماخذه، تحصل عليه، تضغط عليه X هنا، okay، جاي تشوفون هذه اللي هنا، ندش عليها. عندكم هنا banner و avatar وجوائز اسطورية، okay. بصراحة انتو استكشفوها، ما بي حل اشرح لكم شنو هالجوائز، okay. اسجل يوتيوب، okay، ما مهم. المهم هسه حاعلمكم شلون تحصلون عليها. جاي تشوفون هاي المهمات اللي قدامكم، هاي من هنا اذا تنفذها راح تسوي هذا. عندكم هنا اسطورة Booyah، 50 Booyah في battle royale مصنف، لو اتخبل ما اجيب هذا العدد، okay. ايش قد عليها هذه؟ تشوفوا لي هذه 100 نقطة اللي هنا موجودة، هاي 100 كأس، okay. هاي وين احش هذا، وين راحت الدائرة؟ okay، يعني okay شلون تحصل؟ okay، هاي النقاط وين راح تروح؟ مثلا انت سويت هذه بالمعركة، okay، انا مختم المعركة، okay، فما احتاج اني احصل نقاط، okay. بس تحتاجون تدرون شنو؟ هسه افهمكم بعد ما نخلص الشرح اللي هنا. مثلا تسوي المهمات اللي هنا، ايش قد يراد لك وتحصل على المهمة. انا مخلص هاي 3000 نقطة وتحصل على الجميع، okay. وهنا 100 نقطة. بصراحة الجامعة اكثر مهمة مستفزة، okay. وعندكم وين سكنات السيارات، ممكن تقدر تحصل عليها، okay، ممكن بالنسبة لك سهلة، okay. وشون هسه ليش قلت لي قبل شوية ليش لازم تحصل على نقاط المعركة وانت مختمها؟ okay، هسه راح اقول لك شلون. هسه انت هاي المعركة والجامع والمهنة، النقاط كلها تصير، okay، جاي تتجمع هنا، okay. ومو تتجمع هنا، هسه انا عندي 4130 نقطة، okay. فإيه هنا تتجمع وتحصل على هاي الجوائز اللي هنا، اللي هي ال banner وال avatar والصندوق وهاي القنبلة، okay. والبقية تم تقدر تحصل عليهم، okay، بكل سهولة. هسه بعد ما علمناكم شلون تحصلون على الجوائز، خلي نروح نشوفكم الجوائز المخفية اللي بعدها. okay، تضغط هنا وبعدين تضغط على غرفة افضل حرف، غرفة مخصصة عفوا، وبعدين تضغط هنا، هاي تبتعد يا دائرة يا مزعجة، okay. تضغط على الملف الشخصي، بشرفكم قبل ما اصور الفيديو ولا واحد يبعث لي، بس صورت الفيديو قام يبعثوا لي، شكرا الى حظي، okay. سيد الحرف تضغطون وراح ينطيكم هاي الجوائز. طبعا عندكم باراشوت و banner و avatar، عفوا افاتار، وهذا profile و UMP بي الاثنين المدى، واحد المعدل اطلاق النار، وسرعة اعادة التحميل نازل لي جوا. طبعا هذا ال UMP قوي جدا، لا احد لا يستهان به، okay. عندكم هنا صندوق، loot، okay. وعندكم هنا الزلاجة بصراحة حلوة. وعندكم هنا افاتار، okay، عفوا banner مو افاتار، مش قاعدة ما اضغط okay. وعندكم هاي الرقصة، okay. بصراحة رقصة غريبة اشوفها. Okay، وما تنقلع. Okay، بعد ما علمناكم شنو تحصلون، كيف تتكلمون مع الاصدقاء والجوائز، خلي يا ننهي الفيديو يا نعلمكم شي جديد، بس خلي افكر وارجع لكم. Okay، نسيت اقول لكم شغلة، شلون تدخلون على عالمي. واتوقع اغلبيتكم يعرفوا، بس راح اعلمكم شلون تدخلون. مثلا بس اضغطوا على هذا العلم. يلا شكرا، مع السلامة، bye bye. يعني تدخلون مع اشخاص عشوائيين، مثلا من اردن او مغرب او جزائر او والى اخره. Okay، يعني تدخلون من بلد مو بلدكم، يعني احنا عندنا server الشرق الاوسط تعرفون بعد. Okay، فوصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون like والاشتراك، مع السلامة.